عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بصحه جيده واحوالكم بخير وعلى خير. المهم سمحوا لي راه الاضاءه ما واضحاش. بغيت نشارك معكم بيوت ديال الناس ديال الدراري بدلتهم الصراحه. كان عندهم الحيط مصبوغ المهم كانوا عندهم الالوان كل واحد شنو كانوا باقيين صغار، ودابا كبروا شي شويه قلت زعما كنبدل ليهم بيت الناس. درت لهم هكا المطله اللي فيها دو بلاصه ها هي ودرت لهم هاد الخشب هذا. اسمحوا لي الاضاءه شويه قليله. درت لهم هاد الناموسيات بحال هكا، كانوا عندهم الناموسيات صغار. هانتوما شوفوا ها هما، شو ها هي المطله ها هي. درت لهم واحد الخشبه سملتها. الصراحه كنت مشيت لايكيا، كنت باغا ناخذهم ليهم من ايكيا، مازال ما جاوش الصوندريات ديالهم، مازال ما جابوهمش ليا النجار اللي صايبت عنده هاد بيت الناس. هانتوما شوفوا راه طلع الصراحه واخا. المهم انا في ايكيا لقيتهم غاليين، في كيتيا لقيتهم غاليين الصراحه. قلت علاش لا ما نمشيش عند المعلم ونعطيه العبار ويصايبهم ليا. صافي صايبتهم نفس الموديل اللي كاين في كيتيا. هانتوما وطلعوا عليا شويه رخاصين على حساب كيتيا. والماريو ديالهم كان عندهم هاد الماريو هذا، كان عندهم في اللون ديال ها هو في اللون ديال الباب. وصبغت لهم هاد البيبان باش يجيهم على حساب هكا مع الناموسيات ديالهم وداك الشيء. هانتوما شوفوا جا الشكل ديالهم زويون. هانتوما وصافي شريت لهم هادو من نيس من كيتيا. خديت لهم هاد سميتو ها هي هاد سميتو كوفرلي زويونين بصراحه ديال دو بلاص رخاصين، لقيتهم دايرين فيهم بروموسيون، الكاليتي ديالهم زوينه بهذا ب 6000 وشي حاجه. المهم 6000 ريال. المهم ها هما زويونين، شفتوا ها هما الكاليتي قلت لكم ديالهم زويون. وهادو كانوا عندهم ديجا غادي نغلف لهم بهم الناموسيه. هانتوما ها هما هادو ديال الشمال، هادو شفتوهم غادي نغلف لهم بهم هادو من التحت. هذا كوفرلي غنديروا لهم الفوق. حتى هذا راه زوين، وفيه عنده جوج د الوجوه وفيه جوج ديال المخدات. وصافي وهانتوما معايا. هانتوما شوفوا قبل، وغادي نوريكم من بعد من نقادو داكشي، وغنوريكم كيفاش جا البيت. صافي وهنايا الريدو ديالو. هانتوما الريدو ديالو ما بدلتوش، ليه خليته هكا صافي. وهذا الشيء اللي كاين صافي. وهانتوما معايا. هانتوما اللون درت ليه كان عنده اللون بحال السومو شويه، وبدلتو ليه هذا البيت النعاس ديال الولد. وغادي نوريكم بيت النعاس ديال البنت، درت لهم نفس الموديل بحال كاين الولد كاين البنت. وصافي وشريت لهم حتى المخدات. صافي وهانتوما معايا. دابا غنوريكم هذا ملي غادي نقادو داكشي، غنوريكم كيفاش جا، ونوريكم من بعد نوريكم البيت ديال البنت كنت دايره ليها حتى كنت دايره ليها في الغوز، وكنت دايره ليها كنت دايره لها هكا في الحيط داك دوره وداك الشيء. وصافي دابا كبرات شويه قالت ما بقاتش بغاتهم، وحيدنا ليها داك الزواق اللي كداك سميتو داك التصاور اللي كيلصقوا في الحيط، حيدتهم لها وصبغت لها حتى هي بالبيض. وصافي وهانتوما معايا. كنتمنى تكون الاضاءه واضحه. هانتوما راه شويه الضو في هذا البيت قليل. وصافي وكيكون هكا هذا الشكل ديالو. صافي وخليكم معايا ملي غنلمطو نقادو غنوريكم الشكل كيفاش جا. هذا البيت ديال البنت حتى هو هانتوما شفتوا درت لهم نفس الموديل. هذه المطله هانتوما شوفوا المطله زوينه الصراحه ها هي. وهذه الناموسيه اللي قلت لكم هذه ديال البنت. هانتوما شوفوا درت لهم نفس المشكل تانا نفس الموديل بحال هانتوما. وتا هي صبغت ليها في البيض، هي كان عندها اللون بحال هكا. وهذا سميتو الريدو. هانتوما في الغوز شو خليتو ليها ما بدلتوش الصراحه. ودرت ليها هنايا واحد البيرو، ها هو بيرو سامبل ها هو شفتوا. وهي خديت ليها الولد خديت ليه كوفرلي في الولد خديت ليه كوفرلي في هذاك في الخضر. والبنت خديت ليها هذا الصفر هذا ولا اصفر. هانتوما شفتوا نفس الثمن، ماشي 6000 ريال البنات، 299 درهم.
يعني قل درهم بحال هكا 299 درهم صافي. والبيرو درتو لها غير هكا سامبل، باقي ليها الكرسي وباقي ليهم الكوانات مازال ما جبتهمش من عند النجار، الكوانات اللي كيكونوا حدا راسهم مازال ما جبتهمش وصافي. وعندها تما واحد المرايه راه هي تما، وهذا كان عندها حتى هو كان في اللون ديال البابا البنات. ها هو الاخوان والاخوات كان في هذا اللون هذا فيرني، وصبغتو هذاك اللي ملهي صبغتو بالبيض هكا، دير فيه شي حاجه ديالها هكا تستغلو زوين. ها نتوما. وهاد البيرو درتو ليها مع الناموسيه، درتو لها مع الناموسيه هذه وصافي. والمخدات اللي حتى هي الماريو ديالها ها هو، حتى هي الماريو عندها نفس الماريو بحال ديال خوها. ها نتوما شوفوا، شفتوا حتى هو كان فيرني وصبغتو بالبيض، شفتوا باش يجي بحال باش يجي مع الناموسيه يجي زوين صافي. هو المخاد هنا البنات والاخوان الاخوات، كنت مشيت للكارفور باش نشري لهم المخاد، لقيتهم في الصراحه الكاليتي ديالهم ما عامرينش بزاف وغاليين في الصراحه. صافي مشيت عند دوك اللي كيبيعوا الريدوات والطلامات والماطلات وداكشي، ومشيت وخديت من عندهم هكا المخاد. هانتوما شتي خديت 4 6 واحد جوج 3 4 5 6، جوج للبنت وجوج للولد وجوج لينا حنايا وصافي. وهذا الشيء اللي كاين. هانتوما دابا غادي نفرشهم من بعد تنقادهم وغادي نوريكم الشكل النهائي كيفاش جاو. هانتوما هادو البنات راه لقيتهم في كيتيه، هاد الناموسيات لقيتهم في كيتيه الصراحه غاليين كيتباعوا، واخا غير سامبل. هانتوما شوفوا، الا دخلتوا غتلقاو، الا دخلتوا راه غتلقاو تقلبوا عليهم وغتلقاوهم تشوفوا الثمن ديالهم بشحال غاليين في الصراحه. لا هما الماطلات وصافي. وهذا الشيء اللي كاين. انا قلت ملي جاوني غاليين في الصراحه في كيتيه، مشيت الصراحه صايبتهم عند النجار طلعوا شي شويه حتى هما غاليين، ولكن المهم ماشي بحال داك نفس الثمن اللي باش كيبيعوا كيتيه وصافي. وهذا الشيء اللي كاين. وهانتوما معايا مني نكمل انا غنوريكم الشكل النهائي ديالو. هانتوما البيرو راه صحيح هذا الخشب هذا ديالهم زوين، راه غير الكاميرا ما عطيهش حقه. هانتوما شتو كي داير بحال لي بريو، بحال ما عرفتش كيفاش نقول لكم الشكل ديالو. هانتوما شوفوا راه هذا نفس الناموسيه. هانتوما شوفوا نقرب لكم باش تشوفوا. هانتوما شتو كي داير راه زوين وصافي. وهذا الشيء اللي كاين. وهانتوما معايا مع الشكل النهائي. هانتوما البنات والاخوان الاخوات، هادو هو سميتو الخشب اللي درت عند النجار. هادوك ديال كيتيه كيكونوا دوك الخشيبات رقيقين بصراحه، ودايرين تحت منهم غير واحد الحديدات غير كيتهرسوا. انا درت لهم هاد النجار هادو. هانتوما شوفوا صحاح دايرين بحال ديال السداده وصافي. ودابا غادي نحيد لهم الميكا. ها هما كنحيد لهم الميكات صافي. وهانتوما معايا باش نقادهم. هانتوما دابا كنحيد لهم الميكات. شتي هانتوما الخشبات هادو راه صحاح، هادو احسن من دوك ديال الكيتيه. عرفتي كيكونوا دوك العويد اللي كنتو كتعرفوهم، كيكونوا دوك العويدات رقيقين وفوق منهم واحد الحديده ما صحاحش، الا بقاو غير الدراري هكا كيبومبيو فوق منهم كيتهرسوا وصافي. وهانتوما معايا من الاحسن ما ندير شي حاجه على يديه بصراحه كطلع زوينه صافي. وهانتوما معايا المطله هنايا للاخوان الاخوات باش زوينه. هانتوما عندها السلسله من هنايا بحال دابا هكا، الا توسخات كتحل. هانتوما شو كتحيد هذه وكتصبن. هانتوما شو كتحل. سمحوا لي الاضاءه في الصراحه قليله، زوينه في الصراحه. كتحيد هاد المطله عندها السلسله من هنا ومن هنايا جوج جهات. ها هي حتى من هنايا الجهه من هنا شتو كتحيد وكتصبن. هانتوما شتو والكاليتي ديالها زوينه في الصراحه، مخدومه مزيان. هانتوما شوفوا. هانتوما هادو لقيتهم انا لقيتهم في كارفور وفي كيتيه. لقيتهم في كيتيه كيديروا 5000 درهم. 5000 درهم في الصراحه هادو. وفي كارفور وفي مرجان داكشي كيديروا تقريبا شي 50000 ريال بحال هكا، وما زوينينش الكاليتي ديالهم ما زويناش. شفتوا هانتوما وصافي. وهذا الشيء اللي كان بغيت غير نوريكم نشارك معكم باش هكا نتوما تاخذوا فكره. البنات اللي كيبغيو هكا يفرشوا حتى هما لوليداتهم ولا يفرشوا راسهم، علاش لا بحال هكا ياخذوا فكره. وانتم وهذا الشيء اللي كاين الناس والاخوان الاخوات. وهانتوما معايا والمخدات اللي قلت لكم ها هما. شفتوا حتى هما تقريبا الثوب ديالهم بحال هذا، بحال ديال الماطله زوينين. هذا شوفوا هانتوما شو الشكل ديالهم زوين. خديتهم تقريبا شحال خديناهم؟ شي تقريبا 50 درهم. 50 درهم الوحده ياك
تقريبا شي 50 درهم هادو، وفي في كارفور كيديروا تقريبا شي 49 وعياني. كاين ديال 90 درهم، كاين ديال 49 درهم، ولكن ما زوينينش الصراحه. ما كدير لهم بحال هكا كتلقاهم خاويين وصافي. وهادشي اللي كان. ها هما دابا غادي ندير لهم الغشيوات ديالهم وصافي. وهانتوما معايا. هانتوما البنات والاخوان الاخوات، هانتوما شوفوا الكاليتي ديالها كي دايره. الكاليتي ديالها زوين الصراحه، صحيحه. هانتوما قلت لكم غير كانوا دايرين فيهم بروموسيون طاروا بهم الصراحه. شنو لقيت فيها هنايا؟ ماشي شنو مكتوب هنايا. كاتبين لك هنايا: في هذا المنتوج يحترم جميع المقاييس الجوده المعمول بها داخليا، المرجو الادلاء بهذه الوثيقه في حاله وجود اي عيب. وقيل لا غارونتي. هذا هانتوما ها هو دي كونترول، سيرفير كونترول، سيرفيس كونترول. في درت لهم هاد كوفرلي هذا غير رقيق ماشي غليظ، هذا عادي. شفتوا عنده تا هو جوج هاد الوجه هذا وهاد الوجه. درتو هذا من التحت كيجي بحال هكا الشكل وصافي. ودابا غادي نعاود ندير ليه المخده ديالو. ما غنديرش المخد هادو، غندير المخد ديال الكوفرلي الاخر الخضر صافي. هذا درتو من التحت والاخر غادي نديرو من الفوق. هانتوما شفتوا كيجا حتى هذا راه الشكل ديالو زوين، خا الاضاءه قليله البنات وصافي. كيكون هذا هو الشكل ديالو. هانتوما شوفوا كيجا. هانتوما شفتوا مازال ليا الصراحه الكوانات مازال ما جبتهمش، تنجيبهم عاوتاني نعاود نصور لكم. هانتوما شوفوا كيجا جا الشكل ديالو زوين. وقلت زعما نهرسو انا هاد اللون ديال هاد المخده هذه، وقولوا لي واش هكا احسن ولا منين نحيد هذه. هانتوما شوفوا غير باش نهرس هاد اللون هكا وشكون احسن بصراحه، واش كيما كان في الاول ولا ملي درت هاد المخيطه. هانتوما وصافي كيكون هذا هو الشكل النهائي ديالو. وصافي وهكا. دابا غادي ندير نفس الطريقه للبنت. ها هي البيت ديالها صافي. غادي نحيد الميكانيس وغادي ندير لها كوفرلي ديالها والمخدات ديالها صافي. وهانتوما معايا. بالنسبه للبنت درت ليها هاد اللوين هذا من التحت. هذا حتى هو عنده جوج، هذا اللون حتى هو عنده جوج وجوه. هانتوما الولد درت ليه داك شويه بحال الخضر، وهي درت ليها هذا من هنا من التحت ها هو وصافي. ودابا غادي ندير لها كوفرلي ديالها ها هو صافي. غادي نطلق ليها هاد الكوفرلي ديالها وصافي. وغنوريكم كيفاش غيجي هاد اللوين مع هاد الرساله ديال البنت وصافي. صافي هانتوما معايا. شوفوا كيفاش مطويين هاد الغشيوات ديال المخاد. داكشي زويون الصراحه تيول. هانتوما وصافي. دابا غادي نطلق ليها هذا صافي. انا غنطلق هذا في البيت ديال البنت. دابا انا غنطلق ليها هذا وصافي. وخليكم معايا مع الشكل النهائي. وصافي كيكون هذا الشكل النهائي ديال البيت ديال البنت. هانتوما شوفوا الاضاءه الصراحه ما كايناش، ما كتعطيش حقه الصراحه. هانتوما شوفوا واخا داك اللون ما جاش معاه ولكن ماشي مشكل. من بعد عاوتاني نبدل لهم الريدوات وصافي. وكيكون هذا هو الشكل النهائي ديالو. هانتوما وصافي. مازال لي الصندريات مازال ما جبتهمش حتى نجيبهم وصافي. وهذا الشيء اللي كاين وصافي. وهذا البيرو هذا اللي وريتكم قبيله، هذا ديك الكارانتي ديالهم وصافي. هانتوما شوفوا كيبان من هنا. هانتوما الاخوان والاخوات، هانتوما كنت بغيت نحط معكم البيت اللي صورت. قلت انا واخا صورته شحال هذه في الصراحه ما بغيتش نحطو حتى جاوني الكوافوزات باش نشاركهم معكم. هكا نشاركهم معكم تاخذوا افكار بالنسبه اللي بغى يصايب ما يشريش. هانتوما شوفوا كي دايرين واعرين
هانتوما وصحاحين بصراحه، احسن من دوك ديال وغارقين كيهزوا، احسن من دوك ديال كيطيه. وبصراحه هادو الواحد كيتباع غالي. هانتوما فيهم جوج مجوره. انا ما بغيتش ندير ليهم اليد، خليتهم غير هكا بلا يدين، هكا زوينين وصافي. هانتوما بحال الخشب ديال الناموسيه صافي. ودرت لهم هاد الزريبيات هكايا واختو وصافي. كيكون هذا هو الشكل ديال الكوافوز. هانتوما شوفوه كبير، زعما راه كبير وغارقين وكيهزوا وصافي. وكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، ولا عجبكم ما تنساونيش من اللايك والاشتراك والضغط على الزر باش يوصلكم كاع الجديد. والسلام عليكم، حتى الفيديو جديد ان شاء الله.